خويا درت الكسيده في 2010، كنت راكبه انا واحد الصديق ديالي في موطور كبير. كنا في واحد، المهم كنا اصدقاء، دراري ودريات، كنا في واحد البلاصة كنعوموا، جايين في الطريق. انت عندك 16 سنة ديك الساعه؟ اه، باقا كاع تنقرا. صافي، جايين بحال هكا في الطريق، الطوموبيل جاية شاده اليمين ديالها وواحد الطراكس خارجه من الحرج. المهم السرعة وداك الشيء، تقام الحادث، جا الدقة غير فيا انا، تقسمت ليا الركبة كما كتشوفي، الا بغيتي نوريك نوريك. تقسمت ليا الركبه، بقات شادها غير العصبة والجلده. ديك الساعات جات الدرك الملكي، جات l'ambulance، هزوني لبني ملال المستشفى. فين وقعت هذه الحادثه؟ وقعت في حد البراديه. حد البراديه، اقليم الفقيه بن صالح. اييه، وقعت تماك. جات الدرك الملكي، جات الاسعاف، هزوني لبني ملال مع ديك 2:30 بحال هكاك 3 وقعت الحادثه. المهم مشيت سميتو مشيت للمستشفى ديال بني ملال. جا الطبيب، بقيت مني وصلت حتى تلشي 9 ولا مع 10 ديال الليل، كيجي الطبيب كيشوفني، كيجيو دوك les majors، اللي جا شافني كيهرب، اللي جا شافني كيهرب. اصلا النشاشه تشتت، الركبة تشتت، بقات شاده قلت لكم هي الجلدة والعصبه فقط. هذيك كاين عندنا واحد الكره هنايا مشات صافي. وقال لهم الطبيب هاد الدريه الا بقات عاد من هنا حتى الغدا غادي نقطعوا لها رجلها. اول حاجة matériel ديال الركبة ما كاينش هنايا في بني ملال، خاصكم ديروا لها شي حل. المهم عائلتي تعاونوا وداك الشيء، هزوني عطاوهم، قال لهم شو اختاروا، يا اما مراكش يا اما كازا، هادو هما المستشفيات اللي ان كنت كاين. المهم كاين فيهم اطباء وبروفيسورات وماشي بحال هنايا، يعني متطورين. صافي مشينا سيدي، هزوني عائلتي لكازا، داوني وصلت لكازا. une fois شد البروفيسور مشاد، شد ال bras ديالي بحال هكا. une fois دخلوني ديك الساعات سكانيرات، تصاور، اش غنقول لكم، تماره وصافي. صافي دخلت، دخلوني للعمل، وصلت مع شي 7 ديال الصباح بحال هكا ولا مع المهم مع الفجر، لا كان عقلي ينفعني حيت انا ديك الساعات راني كنت شبه مغيبه. صافي وصلت، داروا لي مسك العمليه، تعاونوا معايا صراحة الله. قالوا لي واحد الكلمة باقا لي هنا بين عينيا، قالوا لي شوف بنتي، حنا غير جمعنا لك رجلك والكمان على الله، واش تنجح العملية واش ما تنجحش الله اعلم. بحال هكا حنا قال لي غير ما بغيناش نقولوا لك غير قطعيها وارتاحي. صافي كما قلت لك داروا لي العمليه، داروا لي الحديد، رجلي ولات كلها فيسات. صافي المهم بقيت ناعسه شهر، قول ما تقول 10 ايام، بقات لها شي 3 ايام بحال هكاك وتكمل، ورجلي بقات تتمج ليا بهذاك القيح والدم، ما نشفاتش بتاتا، كل ايام بالقيح والدم ما نشفاتش، والدوايات وشحال من حاجه. صافي من بعد قالوا لهم يمكن لكم تخرجوها. المهم خديت الاوراق ديالي، خديت شهادة فيها 3 شهور، خديت كل شيء الملتزمات ديالي من هذاك السبيطار. صراحة الله تعاملوا معايا، الله يجازيهم بخير من هذا المنبر، في السبيطار ديال ميريزكو. صافي عاوتاني رجعت لبني ملال، للدار ديال العائلة ديال ماما. رجعت لتماك، بقيت كل شهر كنت تنجي تنسواني في كازا، تنمشي من بني ملال تنجي تنسواني في كازا، من شهر لشهر خاصني ضروري نجي نسواني وندير plaque على رجلي باش يشوفوا العملية فين وصلت. فين ما كنرجع كيقولوا لي الكمان على الله، الكمان على الله، الكمان على الله. الرجل اصلا ما نشفاتش من القيح والدم، والقبص كنت دايرة من هنايا ها اللي حتى لهنايا، ها من هنايا حتى لهنايا. الرجل خوتي راه ما كانت ما حتى حاجه. صافي مهم بقيت 6 شهور انا على ديك الحاله. من بعد ما دازت 6 شهور رجعت عاوتاني عند البروفيسور، قال لي شوف بنتي الرجل، قال لي الا ما حيدتيش، قال لي الحديد، هي فين درت العملية الثانيه، الا ما درتيش قال لي الحديد الرجل ما غادي يتكال لك العظم، وهذاك داك الشويه اللي باقي لك في دوك العظومه غادي قال لي يتكال لك، قال لي وغادي تضطري قال لي تقطعيها. صافي عقبت عاوتاني حي. اصلا الحديد تقبل ليا اللحم وخرج. راه عندي هنايا واحد سميتو تقبل ليا اللحم وخرج. صافي كان هادوك حيدهم ليا غير الطبيب اللي كان صيفطني النهار الاول، صيفطني من بني ملال لكازا. صافي رجعت، هي فين داروا لي العملية الثانيه. العملية الثانية حيدوا لي فيها الحديد، كرطوا لي عاوتاني الرجل، كرطوا لي الوسخ، كرطوا لي كلشي. صافي نعست على شي سيمانه بحال هكاك وبقيت عندهم بين ما يشوفوا واش نجحت العملية عاوتاني ولا لا. صافي مني شافوها نشفات قالوا لي، ولكن الرجل كانت باقا ما جابره ما حتى حاجه. قالوا لي شوف بنتي، تكيسي على راسك. خرجوا لي واحد الباندا حتى هي من هنا حتى لهنا باش يحيدوا لي هذاك القبص. عرفتي باش حيدوا لي القبص، هاد النص التحتاني لقيتو زرق. صافي جيت، مني جابوني عاوتاني مالين الدار، جابوني لبني ملال. جلست عاوتاني في بني ملال، بقيت تندير شوية الترويض، شوية هكا وشوية هكا وشوية هكا. كنت دايرة جوج عكاكز. صافي انا ما نكذبش عليكم، مرضت، الحالة ديالي ولات مزريه، وليت تنفكر في الانتحار. حاولت ننتحر ما مرة ما جات، بسبب المعاناه، بسبب الاعاقه، بسبب ماشي غنقول لكم عائلتي ما كانتش معايا مزيانه ولا ما نصفتنيش. اصلا انا ما عشتش مع الوالدة ديالي. الاب ديالي ما عنديش، باش تكونوا على بال، الاب ديالي ما عنديش، عندي غير الوالدة ديالي. صافي الوالدة ديالي كانت خدامه بعيده، كانت مخلياني غير مع خوالي وسميتو. صافي المهم الله يسمح لي منهم، الله يسمح ليهم مني. كنت ديما كنسمع الهضره: بغيتي طيري، بغيتي، انت اللي درتي لراسك هاد الحاله، انت اللي. صافي ما نكذبش عليكم، ضجيت، حاولت نهرب، هربت بجوج عكاكز. هربت المرة الاولى جابوني، هربت المرة الثانية جابوني. صافي المرة الثالثة هما يقولوا لي واش بغيتي الزنقه. ما نكذبش عليكم اخوتي، بكل احترام وبكل، فضلت نبات في الزنقة وما نرجعش لدارنا. فضلت نمشي نبات في الزنقة وما نرجعش للدار. وفعلا نيت صافي قالوا لي نجوى، كانت عندنا واحد نجوى ماتت. ما نكذبش عليك، انا تقهرت وتا هما تقهروا. ماشي غنقول لكم عائلتي ما مزياناش ولا شي حاجه، مراهقة خرجت عليا انا. صافي خرجت للزنقه، مشيت تلاقيت مع ناس، الحمد لله ماشي تكرفست ولا شي حاجه. مشيت عاونوني ناس. المهم كنت مشيت نطلب.